سلام البنات، وش حوالكم؟ لاباس؟ صحتكم بخير ان شاء الله. هانتوما تبعوا في la vidéo تاعي تاع اليوم تكونوا بصحيحتكم ان شاء الله يا ربي. هنايا كما قاعدين تشوفوا درت اليوم شوية راوز. جاني البنات كل كعبه وحدها. انا درتو بقاو لي هكا نتش صغار تاع les morceaux تاع اللحم، جاني بنين بنين كي العسل. هنا شوفوا لي كيفاه مفلفل كما يقولوها، يجي كيما حنا كل كعبه وحدها. خلينا نروحوا نبداو في الوصفة. هنا عندي تحبوا ديروه بالدجاج باللحم، تحبوا حتى ديروه بال thon عادي، ديروا واش تحبوا، واش كان متوفر عندكم واش تحبوا نتوما. هنا كنت قصيت اللحم تاعي petits dés كبار شوية هكا. هنا عندي بصل، جلبانه، حمص، زيتون، عندي شوية سناريه، طماطم concentrée وطماطم كعب كانت عندي طايبه وكلش مرحيه. هنا في la cocotte تاعنا نديرو شوية زيت، تحبوا ديروا شوية زبدة ديروا، parce que انايا شوية اللحم تاعي فيه الشحمه ما حبيتش ندير الزبدة. هنا درت بصله تكون كبيرة، رحيتها في l'hachoir. هنا نزيدو شوية سناريه، انا درت 3 سناريه وانتم ديروا واش تحبوا نتوما. نحطوا الجلبانه تاعنا ونزيدوا الفلفل الكحل، ملح، ونحطوا شوية راس الحانوت وشوية كركم، وما ننساوش فلفل دريس ولا فلفل قناوه بيعطيكم هذيك الحروره البنينه. هنا نحطوا البرمة تاعنا تتقلى مليح، نزيدوا مغرفه صغيرة تاع توم، نقليو مليح البرمة تاعنا كما قاعدين تشوفوا. هنا نخليها تتقلى شوية ونرجع لها. هنا بعد ما تقلت البرمة تاعنا نحطوا الزيتون تاعي. انايا ما كثرتش الملح، ما تغليهوش البنات الزيتون parce que يمصاط. انايا نقص الملح في البرمة تاعي، نشلو مليح البنات 3 مرات ونحطو في البرمة تاعي طيب، parce que كي تخليهم في كاسرونه الزيتون اللي goût تاعو داك البنين يروح. هنا كنت درت طماطم concentrée مغرفه، ودرت طماطم كعب تاعنا المرحيه ديك، اللي ما عندوش مرحيه يرابي هكا زوز كعبات هكا وكوفرات. كنت سخنت الماء سخون، امرقوا البرمة تاعكم. هنا نخلاها تطيب. هنا بعد ما طاب لي اللحم شوية نحط الحمص تاعي، parce que الحمص تاعي طايب شوية بركة هكا و بيدي les saveurs تاع البرمة. هنا بنخليها تعقد شوية، تلبي كما نقولوا حنا. من جهة اخرى نحكم برمه نحط فيها شوية زيت، هنا راح لي المقطع، شوية زيت شوية زبدة. نديروا 3 كيسان روز، تحبوا ديروا الروز عادي ولا ديروا الروز بسماتي، واش كان متوفر عندكم. كما قلنا انايا ندير 3 كيسان، وانتوما حسب العائلة تاعكم ديروا على قد ما تحبوا تاكلوا. هنا نقلي الروز تاعي مليح في الزيت باه يتشرب لي كل كعبه تاع روز تتشرب لي ديك الزبدة والزيت، باه يجي كل كعبه وحدها كما قاعدين تشوفوا، حتى نشوفوا الروز تاعنا شوية ولا doré. هنا ندير شوية فلفل كحل، ندير شوية ملح. هنا البنات ما تكثروش الملح parce que حنديروا وحده جامبو. نزيدو شوية كركم يعطينا بنه، نزيدو وحده فلفل قناوه بيعطينا ديك التوزويزه تاع الحار، شوية توم وورقة تاع رند. نخلطو مليح حتى يتشرب لنا الروز تاعنا داك الزيت والزبده ويتحمص لنا شوية بزيادة. هنا ندير ورقة تاع رند كما قلت لكم، وهنا عندي وحده تاع جامبو. عادي قلت لكم ما تكثروش الملح parce que ال jumbo d'origine شوية شوية يجي مالح. نخلطو مليح ونمرقو بطبيعة الحال. كل كاس تاع روز يقابلو 2 كيسان ماء. هذه هي ال méthode، هذه هي القاعدة تاع الروز باه يطيب. كاس روز. الكاس الروز العادي، كاس روز زوز كيسان ماء. كيعود بسمتي كاس روز بسمتي وكاس ونص ماء، parce que البسمتي ما فيهوش روح كما نقولوا حنا. هنا نمرقو كي يغلي، هنا يبدا يغلي نقص عليه الغاز خلاه ونقفل عليه بالغطاء كما قاعدين تشوفوا. درت بالسرفيته باه يشرب هذيك الماء اللي يطلع تاع البخار. هنا نخليو الروز تاعنا petit feu خلاه حتى نشوفوا عمل كلي نقط نقط من الفوق كما قاعدين تشوفوا في الفيديو، تعرفوه باللي طاب. شوفوا لي كيف هنا جا كل كعبه وحدها. هنا نغطيه ونخليه، وبعد نحكموا plat تاعنا ندهنوه بالزبده، نحطوا هكا نتش تاع الزبدة ونحطوا الروز تاعنا كما قاعدين تشوفوا، نديروه كامل في ال plat. نحطوا فوق منه fromage râpé، تحبوا ديروا اي فرماج انتم تحبوه، حتى fromage portion تقدر ديروا. انا هذا واش كان متوفر عندي. نحطوا فوق منه الفرماج، ومن بعديك بعد ما تقلت لنا la sauce تاعنا، شوفوا لي la sauce تاعنا كيفاه تجي خاطره وعاقده. شوفوا parce que اصلا الروز او طايب و la sauce تاعنا لبيناها خلاه، نزيدو شوية برك juste انه هكا يدي ديك la dorure من الفوق بركة تاع الكوشة ونخرجوه. شوفوا لي كيف هنا درتو ب la sauce تاعنا جات خاطره وبنينه كي العسل البنات. هنا وصلنا لنهاية la vidéo تاعنا. شوفوا لي كيفاه الروز تاعي جا بنين، جا كل كعبه وحدها البنات. تشرب لي هذيك la sauce الخاطرة، جا بنين كي العسل. ما تنساوش تعملوا like واشتراك فضلا وليس امرا. نتمنى من كل قلبي تجربوه. مع السلامة.